تذكر لما غنينا نادى النادي، وكم كاس رفعنا بإيدينا سمعوا ولادي. تتذكر أولاد الحي؟ إيه طبعا بتذكر، أخذوا البطولة يا خي، لون البطولة أخضر. رقم سجلي 699. درست لحتى الجامعة، ولدت في بيت رياضي، كان خيي مسؤول بنادي النهضة على أيام عز نادي النهضة. من فرحتنا دمعنا والملعب غنى معنا، شو ما يصير شو ما صار، أنصار بيبقى أنصار. كل إنسان بيفقد الأمل يعني مات، مات فكريا ومات جسديا. دائما لازم يكون في أمل، إذا ما في أمل يعني ما في حياة. أمل بلبنان إنه أنا صرت على آخر حياتي، إنه إن شاء الله يلي بيعيشوا بعدنا يعيشوا رياضيا أفضل مما نحن عشنا. من كل لبنان، كلنا منتخب لبنان.